شنو غدير الجزائر من غيتحسم ملف الصحراء المغربية لصالح المغرب؟ من غادي يتحسم ملف الصحراء المغربية نهائيا لصالح المملكة المغربية، بزاف ديال العيون غادي تكون متجهة للجزائر. واش غادي تبلعها بصمت ولا غادي تزاد فيها العقدة والتبوريشه؟ المغرب وبفضل السياسة الحكيمة ديال الملك محمد السادس خدم بصبر وذكاء، وماشي اليوم بدا، راه من سنين وهو كيبني في هذا الملف حجره فوق حجره، والدبلوماسية الهادية بالقوة فوق الارض. الدول الكبرى في العالم ولات كتعترف بمغربيه الصحراء، ومجلس الامن غادي يعطي الكلمة الاخيرة اللي غادي تكون لصالح الرباط. من جهة اخرى، الجزائر اللي صرفت ملايير الدولارات في هذا الملف باش تعرقل المغرب غادي تلقى راسها في موقف محرج بزاف. واش غادي تعترف بالامر الواقع وتقبل ان الصحراء مغربيه، ولا غادي تبقى كتعيش في الوهم ديال تقرير مصير اللي ما بقى حتى حد كيتكلم عليه؟ المغاربة اليوم كيعرفوا ان النصر قريب، وغادي يشوفوا العالم كامل شنو كيعني الصبر والذكاء السياسي. الجزائر كانت دايرة كل شيء باش توقف مسار الحل، ولكن المغرب خدم بالعقل وماشي بالصوت العالي. الموقف ديال الشعب المغربي واضح: الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه، واللي ما عجبوش الحال يشرب الماء من البحر. واش غادي تقدر الجزائر تواجه الحقيقة؟ واش غادي تعترف ان الخطا الكبير ديالها هو انها دخلت في موضوع ما كيعنيهاش؟ الجواب غادي يكون بعد القرار النهائي في مجلس الامن.